أسقطت قوات العمالقة في الساعات الماضية اليوم طائرة مسيرة مفخخة تابعة لميليشيا الحوثي الموالية لإيران شرق حيس بالحديدة اليمنية. وأفاد مصدر عسكري أن قوات العمالقة رصدت تحليق طائرة مسيرة حوثية تحمل قذائف في سماء مديرية حيس واستهدفتها بالأسلحة المناسبة وتمكنت من إسقاطها فورا. ويظهر فيديو مصور الطائرة الحوثية بعد إسقاطها من قبل جنود اللواء الأول عمالقة.